وهذا الشيء عوض ما تنوض وتستغفر ربك وتطلب الصفحة من وطنك. لا، انا بغيت نسمع الصوت ديال حموشي. واخا راه كاع ما كنسمعوا الصوت ديال الحموشي. السي حموشي راه ما كيدويش. عرفتي شنو هي الهضرة ديال الحموشي؟ هو داك الامن والاستقرار اللي كاين في المغرب، هذيك هي الهضرة. الناس هكاك تتهضر. هو ملي كنشوفوا دوك الايام المفتوحة ديال الامن، هي ملي كنشوفوا الناس ديال البوليس مرتاحين ولابسين كسوه مزيانه، كسوه ديال البوليس تضاهي الكساوي ديال البوليس اللي كاينين في العالم. الكسوة ديال البوليس ديال المغرب لا تقل قيمة على الكسوة ديال البوليس ديال فرنسا ولا ديال الميريكان، والله لا تقل. انت باغي تسمع؟ انت عمرك ما سمعتي الصوت ديال الحموشي؟ بيني وبينك ها، ولكن ما متبعش، ما سمعتيش في المؤتمر الدولي ديال الامن، ما سمعتيش. قالوا نسمعوا صوتك، نشوفوا صوتك ديال الرجال. بالله عليكم، بالله عليكم اخوتي المغاربة، واش هذه معارضة؟ عندما تخاطب رجل دولة بهذا، نسمعوا صوتك، نشوفوك واش كدوي بحال الرجال، هذه معارضة. من تتنوض تقول لياسين المنصوري وكتقول على الحموشي وحرامو، تجبد لهم ولادهم وعيالاتهم، هذه معارضة. هذه معارضة. ولادك عندهم، ولادك كيشريو الحوايج، كيجيو في حقيبة دبلوماسية، وعلاش طلقتي مراتك؟ هذه معارضة. وجي تقولوا نحن ضحية للنظام. أنت ضحية لغبائك، وضحية لجشعك، وضحية لطمعك. حسني كرمك. اجي والله الا مناسبة، انا بغيت نسمع الصوت ديال، بغيت نسمع الصوت ديال الحموشي، انا بغيت نسمعو. اجي نسمعك الصوت ديال الحموشي، تشوف الرجله كيفاش، تشوف القرار لهذا السيد، وحق الله العظيم الله هذاك الصوت ديالو غادي يخليك تبول في حوايجك اليوم. اجي بغيتو تسمعوا الصوت ديال الحموشي؟ اجي نسمعوا لك انا، اجي نسمعوا لك انا، والله تنسمعوا لك انا. اجي نسمعوا لك انا. بسم الله الرحمن الرحيم. على هدي من الله وبمشيئته وعونه، نعلن افتتاح أشغال المؤتمر السابع والأربعين لقادة الشرطة والأمن العرب بمدينة طنجة بالمملكة المغربية. سمعتي هذا النشيد الوطني؟ اجي نسمعك عاوتاني الصوت ديال الحموشي. اجي نسمعو لك، اجي وليد، اجي نسمعو لك. زيد بلاتي عاود نسمعو لك. زيد. أصحاب السعادة والمعالي، اجتازت المملكة المغربية في سنة 2023 محنة كبيرة تمثلت في الزلزال المدمر الذي ضرب العديد من مناطق الأطلس الكبير، مخلفا خسائر كبيرة في الأرواح والممتلكات. وتضامنا من مؤتمركم هذا مع الضحايا، نهيب بكم التفضل بالوقوف دقيقة صمت نستعرض خلالها صورا من تدخلات عناصر الشرطة والقوات العمومية المغربية في عمليات الإغاثة والإنقاذ والمساعدة الضحايا. والله هذا هو اللي ما عمرك ما سمعتي صوته، ما عمرك ما سمعتي. هو هذا. إنه لمبعث للفخر والاعتزاز أن تحتضن المملكة المغربية فعاليات المؤتمر السنوي لقادة الشرطة والأمن العرب في دورته 47. إن المديرية العامة للأمن الوطني بالمملكة المغربية الشريفة تولي اهتماما بالغا لنجاح فعاليات هذا المؤتمر، إيمانا منها بأن الأمن العربي المشترك والموحد هو الكفيل بمواجهة الامتدادات الإقليمية للمخاطر الأمنية. شتي الصوت ديال الحموشي فين كيتسمع؟ سمعتيه؟ ما كيتسمعش في التيك توك، ما كيتسمعش في انستغرام، كيتسمع في المعقول. هذا المؤتمر العربي ديال الامن. وغادي نسمعك في المؤتمر الدولي اللي كان في فيينا، هنا تيتسمع، ماشي كديك خريبيقات ديالك. ديال حقا شوفوا هاد الجدرمي شفار وداير وفعل. داز 3 ايام، هاد الجدرمي اللي عمر لي الدار وفكك الخيوط ديال واحد الجريمه، امراة ماتت متفحمه. سمعتي السيد فين كيتسنى؟ كيفاش انت كتقول انا عمرني ما سمعت الصوت ديال الحمو؟ اذا غير متتبع، انت ما متبعش.